السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أحبائي أصدقائي جيش محمد غيث وأشرف جبر. مالك ساكت ليه يا أشرف؟ هنوريكم النهارده يا جماعة أغرب طيور في المملكة العربية السعودية في الرياض، والناس اللي مش متخيلين إن في فراخ وبط وحمام وحاجات زي كده بلدي، وقناة شوشو في المطبخ. الحاجات اللي أنت بتحتاجيها كلها هتلاقيها موجودة هنا. هوريها لكم دلوقتي مع بعض أنا وأبو جبر. يلا يا جماعة بينا. بسم الله. يلا يا جماعة هنبدأ نوريكم أغرب طيور. أغرب طيور. ده إيه؟ السلام عليكم. الحمام دي اسمها ايه؟ ها؟ جمري هولندي. اسمه إيه؟ جمري هولندي. جمري هولندي. جميل. ما شاء الله. ما شاء الله. كم سعرها دي يا حبيبي؟ هذا 200. ودي؟ على 150. ما شاء الله. الجوز ها؟ سوق الحمام والطيور يا جماعة في الرياض. أفضل سوق حمام وأفضل سوق طيور موجود في الرياض في طريق الحاير. طبعا هنا أهو نعمل لكم دعاية بالمرة. فراخ اهي بلدي. ندفع لكم رسوم يا باشا. احلى رسوم يا باشا واحلى دعاية. دي الفراخ البلدي. حمام. الحمام دي اسمه ايه يا حبيبي؟ الحمام هذا منوع. منوع. منوع؟ منوع يعني. مو كله نوع واحد. طب قول لي على نوع فيهم. البلدي. نوع الفرنسي اللاحم، هذا فرنسي لاحم. فرنسي لاحم. اي هذا الطير كش. اسمه طيور كش. كش. بكامل الواحد منهم؟ منوع. جوز ب 50. 50. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء هذا الله. دجاج بلدي. هذا فراخ بلدي. ما شاء الله. دجاج بلدي يا جماعة اهو. فراخ البلدي، الناس اللي بيقولوا ما فيش فراخ بلدي في الرياض. تشوفوا في المطبخ الناس بتوع المطابخ. فراخ بلدي. حمام اهو. الحمام دي اسمها حبيبي؟ هذا نجف. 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 حمام نجف. بيعمل كام دي برضه؟ هذا جوز ب 100. جوز ب 100؟ الجوز ب 100 ريال يا جماعة. نجف يا جماعة. ما شاء الله. هذا حمام صنعان. ما شاء الله. صنعان. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سوق الطيور الرياض طريق الحاير يا جماعة. ما شاء الله. واللي تحت دي يا حبيبي؟ الابيض. هذا رقاص. رقاص. حمام رقاص. بكام شوفوا الرقاص الاسماء ده؟ يا جماعة. رقاص عامل 80 زوج. 80 الزوج. الزوج ب 80. ما شاء الله. ذكر وانثى يا هذا جماعة. حمام تركي. ما شاء الله. حمام تركي. واغلى حمام عندك عامل كام؟ اغلى حمام ها؟ كله في الحنين. كله يعني في 150 200 150. اغلى جوز حمام يا جماعة من 150 ل 200 ريال. 250. 250؟ هذا الايسر ب 250 يا جماعة. ما شاء ايسر الله. ب 250. الجوز. الجوز. هذا حب الرمان جوز بلدي. ما شاء الله. حب الرمان. حب الرمان دي جميل. هذا نجف في نفس هذاك بس اللون ابيض كامل. بيجي نفس دي. النجف يجي لون ابيض 120 الزوج. ما شاء الله. تاني يا جماعة جابوا طريق كفراية. الحاير سوق الطيور. طريق الحاير يا جماعة متجه للحراج بن جاسم. فوق الصغار. ما شاء الله. صور هذا جميل. هذا اسمه حمام كشكش الصيني. صيني. يجي فيه ورده في الظهر وورده في البطن. ما شاء الله. وردة في الظهر ووردة في البطن. ورينا كده. هنا ورده. ايوه هنا ورده. طيب. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. عامل كام ده يا حبيبي؟ هذا 150. 150. 150 الزوج يا جماعة من ديت. وردة في الظهر ووردة من تحت في البطن. الله يرزقك يا حبيبي. شكرا الله يكرمك. فراخ بلدي. بلدي صاف. فراخ بلدي.
اهو يا جماعه. البلد اللي ديوك اهي. بكام الديك يا حبيبي؟ 70 ريال. 70؟ ايه ما شاء الله. وهذا سوق كام البلد؟ الطيور 30 ريال. طريق 30. الحاير العزيزيه يا جماعه، وانتم متجهين على حراك بن جاسم. يلا يا باشا. ده شفناه، ده حمام زي اللي احنا شفناه. صح شفناه ده. ده برضه حمام. حمام برضه. ها؟ كتاكيت يا جماعه اهي. لا بس انا لا تناسب تمنها كتاكيت يا جماعه. بيض بلدي. اه بس يعني في مسامح. ولا سامح ولا امسك امسك. البطة. بط يا جماعه اهو صغير. البطة ده اسمه سوي لنا دعايه هنا. بنسوي لك يا باشا. سوق الطيور طريق الحاير العزيزيه يا جماعه، طريق حراك بن جاسم. فيها مشاكل ولا ما فيهاش؟ لا لا ما فيهاش. تجوز ب 15. ب 15. أيوة لو فيها بقول لك تجوز ب 5. لا ما فيهاش مشاكل. ما شاء الله. والفراخ الحمام ده اسمه ايه؟ هذا اسمه كاريان. كاريا. عامل كام؟ وهذا باكستاني. عامل كام الجوز؟ هذا باكستاني. 200 الجوز. جوز مع فرخه. ما شاء الله. الجوز مع فرخه 200. 25 كرتون. بلدي. بيض بلدي يا جماعه. فطور وعشاء بس. بيض بلدي يا جماعه هو للفطور والعشاء. فطور وعشاء. 25 ريال الكرتون. والبط بكام يا حبيبي؟ الباب ب 25. 25. وده بط اهوت يا جماعه 25 ريال. 25 ريال التربيه اللي بيحب يربي. اسمه حمام رقاصة؟ ده حمام الرقاص اللي احنا شايفينه هناك ده. فراخ اهي يا جماعه برضه. كم الجوز ده يا حبيبي؟ ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ خدتيه اسمه ايه؟ اسمه ايه ده؟ توكوبين. ها؟ دوكوبين توكوبين. فرنسي. طريق الحاير، طريق الحاير يا جماعه سوق الطيور. ما شاء الله. طريق الحاير وانت متجه على حراك بن جاسم يجي لك على ايدك اليسار. ايه حراك بن جاسم ها. مظبوط برضه. كله يمشي. ما شاء الله. بس يلا بدأنا اهو. في هنا ده خلصناه صح؟ فراخ بلدي يا جماعة ديوك اهي. حمام بلدي. السلام عليكم. بكام الجوز منه؟ حمام بلدي ها؟ اللي هو زغلول عندنا في مصر. هذا ب 20 الجوز. ما شاء الله. ب 20 الجوز يا جماعة. دي ب 150؟ زغلول. ده لا لون قليل هيك شوي. له حي يعني. فانتيل مدين. سنتين. سنتين مدين. طريق الحياة يا جماعة سوق الطيور. كتير. سوق الطيور. شوف العالم جنبي. يلا نخش على البط ولسه قبل ما نمشي. ايوه. خش على ده ايه ده؟ وز ده؟ خش على البط اهو. وز يا جماعة اهو. شوفوا عينه بتنور دي بط ازاي. يا عم. دي بط. ده بط ولا وز؟ بط يا عم. يا راجل وز. لك اهو. اه بط ابيض. شرشيري ده؟ بط بكيني. بكيني. بط البلدي يا جماعة. السلام عليكم.
على 30 جيل. بطه الواحد على 30. الواحد. البطه على 30 يا جماعه. وده نفسه. البطه ب 30 ريال يا جماعه. التنظيف علينا احنا صح؟ ننظف في بيتنا. في بيتنا ها؟ الله يصلح حالك يا حبيبي. ده يا جماعه فراخ البلد يا حبيبي. بلدي. بكام الواحد؟ سوق الطيور ايام ديت يا جماعه الفراخ اللي بتبيض. الفراخ اللي بتبيض دي الفراخ اللي بتبيض يا جماعه الواحده على 25 ريال. والله حلو. ودوت ديوكا اهي بلدي. وده البط. سوق الطيور طريق الحاير قبل احراج بن جاسم الجديد يا جماعه. ده سمان صح؟ سمان ده يا حبيبي. كل حاجه يا جماعه موجوده. كل حاجه موجوده. بيض البلدي. بيض البلدي الكراتين على 25 ريال. كتاكيت اهي لعشاق التربيه. دوت برضو التربيه. الناس اللي يحبوا الفراخ البلدي تربيه اهي يا جماعه. بط البلدي يا جماعه اهو. بط البلدي. وادي الوز يا جماعه كمان. وز عليه. وز اهو يا جماعه. الوز ده يا حبيبي. عرايا. وز عراق يا جماعه. شوفوا راسها عامله كم سعرها يا ازاي. حبيبي؟ شوفوا راسها 170. ودي البلدي؟ عامله كام؟ 100 دي. البلدي ب 100 والعراقي ب 150 يا جماعه. ده وده ب 100 البلدي. ما شاء الله. الفرق في الراس بصوا. الفرق في الراس مش في الكراس. شوفوا هنا. ها؟ بعملوا منه مفيها في مصر ينفع؟ ده ايه ده؟ دي يا عم ديك رومي ده. رومي. على كام ديك الرومي يا باشا؟ رومي رومي. اسأله بكام كده يا اشرف؟ رومي يا رومي. بكام الرومي يا حبيبي؟ معلش بس. 140 الرومي يا جماعه ب 140 ريال. الحبه ب 140 ريال يا جماعه. 140 ريال. كل حاجه يا جماعه موجوده. كل حاجه كله بصوا. كل حاجه البط البلدي اهو. شوفوا يا جماعه اهو. تربيه بلدي الرومو. الرومي يا جماعه اهو. الاسمر الكبير ده. كام الرومي يا باشا؟ الناس 100 والذكر 250. الذكر 250 والانثى 100. كم كيلو الذكر فوق ال 10 كيلو والنتايه الانثى 3 4 كيلو. طريق الحاير يا جماعه. سوق الطيور طريق الحاير عند حراج بن جاسم الجديد. فراخ ايه بلدي. بلدي ها. نعم على اليوتيوب على طول. هلا عملية بيع اهي يا جماعة. انا بيضة. الرز البلدي ده منين؟ ها؟ بكام؟ بكام؟ 90 ها؟ 90. طبعا يا جماعة الأسعار متفاوتة هنا. ممكن تلاقي عند واحد ب 100 تلاقي واحد عنده 90 واحد عنده 120 على حسب.
على حسب الكيلوهات يا جماعه، الفرق بتاعت الوزن يعني، الاسعار بتختلف. بالظبط. خش على البيض اهو. البيض البلدي يا جماعه هنا كتير جدا ما شاء الله. الناس اللي مش لاقيه بيض بلدي موجوده اهو ب 25 ريال. الفراخ البيضاء، الفراخ الحمراء. الحاجه الوحيده مش لاقيناها هنا الفراخ البيضاء. الفراخ البيضاء الوحيده اللي مش موجوده. الفراخ البيضاء هنا مش موجوده. لا كله بلدي. ده الحمام يا جماعه احنا ورينا لكم. الديوك اهي كلها حمام حمام، كله حمام اهو. بقول لك البلد ديوك يعني. ايوه. فراخ بيضاء مفيش على فكره. فراخ بيضاء مفيش. يلا يا معلم. اهو يا جماعه فراخ البط البلدي، البط البلدي الابيض الاسمر. اوبا اوبا طب اوبا. ضب ولا تمساح؟ طب يعني. هو نايم ولا ايه؟ لا هو صح. اوعى ايدك يا ده، اسكت يلا هيلدعك. ده الضب يا جماعه، شوفوا ماشي ازاي. حاسب اشرف. على كام يا حبيبي؟ انت هتمسكه؟ الله يخرب بيتك. لا بيلسع، خلي بالك بيضرب بديله. على كام يا حبيبي؟ امال مين هنا موجود؟ ديله مجرم يعني. ها؟ ديله مجرم. ديله جامد وبيضرب بيه. الكبير منه بيضرب بديله على طول. واقف كده. يلا يا ابني تعال. الضب يا جماعه، الضب يا جماعه وشغله العالي. ايه بس. يلا. ديله مجرم يعني. ايوه. سبحان الله سبحان الله. انا اجيب لك حاجه كبيره. ها؟ اجيب لك حاجه كبيره. هجيب حاجه كبيره حتى تعبان. يلا هم مالهم ساكتين كده ما بيعملوش حاجه. سيب. ايوه متربيه في البيت يا عم محمد. اسمه حراديلي ولا يابا حاجه صعبه. هي صعبه وفاخر من الاخر يا جماعه. يا ساتر. يلا. كنا عايزين نسال على اسعارهم طيب. محدش موجود. بيت بلدي، فراخ بلدي، كل حاجه موجوده. البلد يوصل يا جماعه. يلا يا حمو. كده يا جماعه وريناكم سوق الطيور. تعال كده وريناكم سوق الطيور، الفراخ والبط والحمام والحاجات دي كلها اهي. كل حاجه البيض اهو، متوفره. بيض اهو. ده يا جماعه السوق من اهو من فوق كله اهو. يلا يا اشرف. في ارانب اهي. فين ده الارانب؟ اهي اهي شايفها؟ ارنبين اهو. اهو يا عم. هذا بيض ايش يا مدير؟ سمان. ها؟ سمان. بيض سمان. هذا كم؟ قول على 4 ريال. 4 ريال العلبة. ها؟ احمد دي ارانب اهي. ابغى كرتون جيب كرتون يلا جلد. هذا البيض. بكام الارانب يا حبيبي؟ ايه الصوت اللي فوق ده يلا؟ ها؟ ايه الصوت اللي فوق ده؟ تعال اديك الرومي باين. ما شاء الله. ما في قصه ما هذا ما في كده ما يكسر. ارانب جميله. اه. هذا كام ارنب يا مدير؟
جوز كم؟ 35. واحد ولا جوز؟ هاي واحد 35 الواحد. ودي ايه يا مدير؟ انا معايا هذا. مدير يلا يا شيخ جلده. هاي دي ارانب الزقزق. اسمها ايه دي؟ زقزق عندنا في مصر اسمها زي ارانب زقزق. والله؟ والله ارانب زيجزج يا جماعه زي ما ابو جبر بيقول. دي البلدي. دي ارانب بلدي. البلدي الارانب البلدي والارانب الزقزق. كده خلاص. يلا نودع الناس. كده وريناكم يا جماعه كل السوق بتاع وريناكم الطيور من كل اوله حاجة يا لاخره. جماعة. المره الجايه هنوريكم الزواحف والتعابين والتماسيح والحاجات دي كلها. ما تنسوش الاشتراك بالقناه وتفعيل الجرس واللايك وكومنت حلو. طبعا سوق الطيور طريق الطيور الحاير اللي بتهاجر والدياجر يا مقابل جماعة. طريق حراج بن جاسم الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله والسلام عليكم ورحمة وبركاته. الله وبركاته. ما تنسوش يا جماعة اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.